انا عايز اعرف انتوا عايزين ايه من ولاد الاصول. يعني بعد ما تعبتوهم واستنفذتوا كل طاقتهم وظلمتوهم وافتريتوا عليهم، جايين بكل بساطة تقولوا احنا عملنا ايه؟ مش عارفين انتوا عملتوا ايه؟ مش عارفين كمية الخذلان اللي انتوا عملتوها فيهم؟ عايزين ايه بعد كل ده؟ عايزين تعرفوا انتوا عملتوا ايه؟ عملتوا كتير، بس احنا مش هنقول لكم انتوا عملتوا ايه، لان اللي انتوا عملتوه ربنا هيقول لكم انتوا عملتوا ايه الفترة الجاية، هتشوفوها عملي. لان اللي حصل فيهم ده انتوا استنفذتوا كل طاقتهم. تخيل انت بعد ما بتستنفذ كل طاقة حد تيجي ببساطة تقول له انا عملت ايه؟ انا عملت ايه؟ يعني كمان يعني سوري، يعني بتقولها بطريقة ان انت مش عارف يعني